اللهم امين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا مولا كريم يا مولا رحيم يا الله मुबारक दिन अल्लाह, रहमत दिन अल्लाह, मग़फ़िरत दिन अल्लाह, इत्क़ मिन अन्नार दिन अल्लाह. या अल्लाह तक़ब्बल मना आरकु या अल्लाह अरकान बहिंगा सर्विस नरमी या अल्लाह ते सबसे बड़ा आरम नरमा करे अल्लाह. या अल्लाह आरम और नरमा करे अल्लाह. या अल्लाह आराज को रहमत करे अल्लाह, तजन रहमत करे जमाई रहमत करे पूरा बहिंगा को नरमा करे अल्लाह. अल्लाह बहिंगा को नरमा करे अल्लाह. या अल्लाह सबसे अल्लाह अल्लाह ने तो अल्लाह बहिंगा को अल्लाह बहिंगा को मेरे तहाक ya Allah. Allahumma amin. Mushkilat से लेकिन आसान है Allah. Allahumma amin. क्या को मैं तहक़्क़ुक़ को बोल रहा हूँ. Allahumma amin. या रब्बल आलमीन या राजा Allah. आरा अमीर मुहतरम, कायद अरकान, कायद मुजाहिदीन, अबू अमर जुनूनी हफ़िज़हुल्लाह, या रब्बल आलमीन. Allah रोहिंग्या को मरमाब, Allah रोहिंग्या को मरदार, या अल्लाह रोहिंग्या को मरसान, या अल्लाह नरमा करे अल्लाह. Ya Allah ya Tuhan ku ya Allah. Ya Allah ya Muhammad ku ya Allah. Ya Allah ya Rasul ku ya Allah. Ya Allah ya Muhammad ku ya Allah. Ya Allah musan Allah habar bis ya Allah. Amin. Sunna Allah ku taqdir ya Allah. Muhammad badal male ila Quran Allah Allah alaihi nasar ara amir muhtaram janab Muhammad sunni hafizullah wallahi wa ikhlas تسأل الله قرآن وحياة الله وصلاة الله عليكم يا الله والله أنا مسافر الله يا رب العالمين والصلاة يا الله يا الله أنت رب النازلين كسر والله وحياة سنجيش أبناء الله الله أنت محبة المضي الدين المحبة المضي وين شرقي يا الله ترعشق بني الدين العشق بني الله أكبر بني الله شرقي يا الله المصر الله عليه وسلم يا الله يا الله دنيا بهت يا الله آخرة الموت يا الله يا الله ترى سيري الله مسلم مرحمة كريم الله أركان مزال الله تبين رشم كريم الله يا الله كم روحي سنبيشن أمي إذا تفهم كاسنا يا الله يا الله سيري شهادة يا الله إنت الله مقبول منك الله إذا دواركم من الله حقكم من الله أركان روحي سنبيشن أمي يا الله مجاهدين أركان إذا دواركم يا الله پردسر دواركم من الله يا الله إذا مجاهد من الله ضرورة تركه تورا من الله يا الله يا الله يا الله إني أسألك لنا الله تشكيل مدرسة الله إذا قومرينا يا بعدي إذا زارنا شو دينك الله ما زلت هو إنتاجي الله يتم مني هربنا سيرت تبدي مرحلة الله يا الله مظلوم قومر نجاتي والله مظلوم قومر تقدير البدل والله مظلوم قومر حمد كريم الله تبدي ميتة درجة يا الله بولم كريم الله أفرق كريم الله يا الله يا الله فنجة بابا رجلا يا الله فنجة مكة رجلا يا الله إن الله سعدك كم كم عليه صلى يا رب العالمين يا رب العالمين يا كل جزار يا الله يدير بركة الله أذكر كلمة الإسلام الكريم هذه مسألة الحمد لله وإن حق المسألة أعظم مسألة لكن الله مشكلة سبيل ولا سبيل يا رب العالمين كل دنيا مدى الله يا بني كلا صلاة بجرة تجيب نصرة الله نصرة الله الحمد لله يا الله ركوت نصرة الله بسم الله ركوت الله بسم الله على ركوت وريا كنجر الله نصرة وريا كنجر الله على مجال مجال الله يا الله قدمه قدمه زندگی عارت المال زمان مدن مدد بجال يا الله مني كتاري مدد كريم الله يا الله ظالم المكامل مدد الله دشمن المكامل مدد كريم الله يا الله كتير مدد كريم الله يا الله جبريل الله كتير جمال جبريل كار كم كتير مدد كريم الله يا رب العالمين أنا كنت أستغفر وأنا كنت أستغفر يا الله أنا كنت أستغفر وأنا كنت أستغفر يا الله يا الله تقبل مطلق الله يا الله الرحمن الرحيم الله والله كريم مدد كريم الله يا الله كرم مدد كريم الله والله كرم كرم كريم الله والله كرم الله كرم كريم الله يا رب العالمين كرم الله خاتم الرسالة نصيب فرما الله يا الله كرم الله كريم الله يا رب العالمين يا رب برحمتك يا أرحم الراحمين
ইনশাআল্লাহ ইনশাআল্লাহ আর খানা সাহারা আছে আলহামদুলিল্লাহ আর ये माफ कर दीजिए इंशाल्लाह আর 15 দিন আর 15 দিন ইনশাআল্লাহ ইনশাআল্লাহ হালা সম্মান ইনশাআল্লাহ ইনশাআল্লাহ